هذول أكثر منتجات مفضلة عندي من شركة NYX اللي استعملتهم هاي السنة وبحبهم كثير ورجعت استعملهم، وحتى مستعمليتهم من سنين قبل. أول إشي جل الحواجب The Brow Glue. هذا جل الحواجب أكثر جل حواجب استعملته، حتى خلصت واحدة كاملة منه. كثير بحبه لأنه حسيت إنه أكثر جل حواجب بمسك لي حواجبي. المنتج الثاني للحواجب اللي أنا مغرمة فيه توش الحواجب، هذا ال Lift and Snatch Brow Tint Pen درجة ash brown. وهذا توش الحواجب الوحيد اللي برسم فيه شعرة شعرة، وحتى لو بيكون في جل على الحواجب او اي اشي على الحواجب بظلوا يرسموا بنشفش في النص. ال Buttermelt bronzer وال Buttermelt blushes، حرفيا اسمهم butter لسبب، لانهم زي الزبدة على الوجه، سهلين للدمج، كثير حلوين على الوجه، ببقعوش بطبعوش، ال pigment فيهم بسطل. صار المكياج على وجهي 5 ساعات وليكو البلاشر كيف بعده محله. الفورمولا تاعتهم بتجنن، فيهم pigment ثابتين، كثير سهلين للدمج، وكمية الألوان اللي عندهم رهيبة. بنيجي لمنتجات الشفاف من NYX. أنا من عشاق ال fat oil من NYX، تخافوش، بس أنا من سنين من سنين بحب ال butter glosses وعندي تقريبا كل الألوان. اليوم أنا حاطة درجة crème brûlée، وإذا بدكم لون زهري nude فاتح perfect milky pink رح تحبوا هاي الدرجة كثير. Oils من NYX كمان بجننوا، بخلوا منظر الشفاف يبين كأنهن ملانات juicy، اللمعة بتهبل، وفوق هذا بعطوا ترطيب للشفاف كمان. إذا بدكم أجرب منتجات ثانية أو بتنصحوني في منتجات ثانية من NYX اكتبوا لي في الكومنتات وراح أجربها. Love you.